Chapitre numéro 1. Les amortissements des immobilisations. Définition. Alors, on va commencer par la définition de l'amortissement. Alors, l'amortissement, هو la constatation comptable. Il est constaté في la comptabilité واحد diminution. يعني انخفاض فاش في la valeur في القيمة ديال واحد l'élément من les éléments اللي عندنا في l'actif immobilisé. Et c'est normal. حنا تنعرفوا بأن en général les biens ماشي كلهم بطبيعة الحال mais en général les biens avec le temps تيفقدوا une partie من la valeur ديالهم. مثلا نقولوا une voiture matériel de transport. Alors une voiture ملي تشريها جديدة مع الوقت واش تبقى عندها نفس la valeur؟ Bien sûr que non. Alors مع الوقت شنو تيطرا؟ la valeur ديالها تطيح. Alors حنا في لا كونطابيليتي تنكونستاتيو تنكالكوليو بشحال فقدات bien sûr ديك الفاتور من لا فالور ديالها هو سكون ابل حنا لامورتيسمون. alors l'amortissement هي لا فالور القيمه اللي فقداتها واحد لي موبيليزاسيون من لا فالور ديالها. سا كلير؟ او بيان ماشين اون ماشين شريتي ماشين هذه واحد 5 سنين ولا 6 سنين واش غتبقى عندها نفس لا فالور باش دخلات؟ bien sûr que non. لان مع الاستعمال الوغ حنا تنهضروا على الاستعمال بلا ما تستعملها. ها انت شريتيها وحطيتيها عندك وبقات واحد المده واش غتبقى عندها نفس ما استعملتيهاش باقا في الميكا ديالها باقا في كلشي داز عليها واحد العام واش غتبقى عندها نفس لا فالور كيما شريتيها في الديبار؟ لا. اذا avec le temps en général il y a un ensemble de biens اللي تيفقدوا لا فالور ديالهم. الوغ هنا فين تيدخل لو رول ديال لامورتيسمون. لامورتيسمون تيجي وتيحسب لينا وتيكونستاتي شحال تتفقد يعني كل immobilisation من لي زيموبيليزاسيون اللي عندك ديال لا فالور ديالها سوا ا كوز ديال لوزاج. انا تنهضروا على الاسباب شنو الاشياء اللي تتخلي بان لي زيموبيليزاسيون تيفقدوا اون بارتي من لا فالور ديالهم. لوزاج يعني الاستعمال مع الاستعمال او بيان لو طون مع الوقت او بيان ا كوز دو ليفوليسيون تكنولوجيك يعني التطور التكنولوجي. لان تنعرفوا مع التطور التكنولوجي لي بيان اللي تيبداو قدامو تيفقدوا لا فالور ديالهم واخا يكونوا باقيين في الميكا ديالهم مازالين جداد. بورطابل مثلا ديال هذه 4 سنين واش تيسوى الثمن ديال البورطابل ديال اوجوردي؟ وشنو الفرق بيناتهم؟ واخا يبقى كما قلت لكم انايا في البواطه ديالو في البلاستيكه ديالو ما تبقاش عنده نفس لا فالور. علاش؟ لان خرج دي بورطابل خرجوا جداد يعني بتكنولوجي اللي هي جديده تيخلي بان دوك القدام ما تبقاش عندهم نفس لا فالور وتيطيحوا في القيمه ديالهم. بيان الو هنا تيجي الدور ديالاش؟ تيجي الدور ديال لي زامورتيسمون كما قلت لكم اللي من خلالهم تنقدروا اننا تنحسبوا بشحال فقدات كل ايموبيليزاسيون من لي زيموبيليزاسيون اللي عندك من لا فالور ديالها. مي اهم حاجه باش نحسبوا لامورتيسمون ان ديك الديمينيسيون يعني ديك لا فالور اللي فقداتها ديك ليموبيليزاسيون تكون irréversible. شو معنى irréversible؟ لا رجعة فيها. سافي دير بان ديك لي موبيليزاسيون ما يمكنش ترجع لا فالور الاصليه ديالها ما عمرها ترجع. يعني اون فوا تتفقد اون بارتي من لا فالور ديالها صافي تتفقدها في خطره. الوغ هذا هو لامورتيسمون. والله يرضي عليكم عقلوا ليا مزيان الا لاحظتوا راني حاطه اون غرا ساكلير لان هذه بالنسبه لنا كلمه مهمه في لامورتيسمون ساكلير. لان باش نحسب لامورتيسمون خاص ديك لا ديمينيسيون تكون irréversible يعني لا رجعه فيها. صافي دير اون فوا فقدت ديك لا فالور ما يمكنش تعاود تسترجعها نهائيا. بيان الوغ هذا هو بالنسبه لنا l'amortissement. إذن لا بغي نقولوا l'amortissement c'est la constatation comptable de la diminution de valeur d'un élément de l'actif immobilisé. C'est clair؟ هي la constatation comptable ديال واحد diminution يعني ديال واحد الفقدان ديال la valeur c'est bien ديال les éléments اللي عندك في l'actif immobilisé. Bien. Alors l'amortissement تيلعب لنا 3 ديال الادوار. Alors une fonction comptable. alors là هضروا لكم على شنو الدور ديال لامورتيسمون غتهضروا على 3 ديال الادوار. عنده اولا دور كونطابل ساكلير اللي تيرجعنا لي كونسيبت دو باز ساكلير يعني لي برينسيپ دو باز ديال لا كونطابيليتي اللي هو ليماج فيديل. alors حنا هضرنا على ليماج فيديل. ليماج فيديل ça veut dire quoi؟ ça veut dire بان لونتربريز من غديكلاري لو بيلون ديالها يعني من غديكلاري لونتربريز الباتريمون ديالها خصها ديكلاري لي فالور غيال يعني شحال تيسواو
غيالمون لي زيموبيليزاسيون ديالها. ولكن حنا الا ما كونستاتيناش لي زامورتيسمون ديالنا ما غنكونوش نعطيو لا فالور غيال. انت واحد الفواتور شريتيها ب 40 مليون، هذه واحد 5 سنين ولا 6 سنين ولا 7 سنين، صافي شريتيها ب 40 مليون ودازت 7 سنين ومازال تديكلاريها بان عندها راه تتسوى 40 مليون، هذا غلط. اذا خصك تكوريجي بيان سور لا فالور ديال هاد الفواتور باش بلا مورتيسمون. اذا شنو غتشد لا فالور الاصليه وتنقص منها شحال فقدات ديك الفواتور من لا فالور ديالها، ويبقى لك بيان سور لا فالور غيال ديالها، سكون ابل لا فالور نيت دامورتيسمون اللي غنشوفوها من بعد. سي بيان. اذا باش ديكلاري انت لي فالور غيال ديال كل اليمون من لي زيليمون اللي عندك في يعني في لاكتيف ايموبيليزي ديالك، خصك تكونستاتي لامورتيسمون. علاش؟ باش تنقص ديك لا فالور اللي فقدتها ديك لي موبيليزاسيون. مثلا حنا شرينا كما قلت لكم، رجع ليكزومبل ديال الفواتور، شرينا فواتور ب 40 مليون ولكن دازت عليها 7 سنين، يلا ولات تتسوى دابا مثلا واحد 30 مليون، صافي. اذا حنا لا بغينا نبيعوها الا تتسوى 30 مليون، سي بيان، هي لا فالور غيال ديالها. اذا انا في لا كونطابيليتي ديالي باش تكون عندي داك ليسبري ديال ليماج فيدال، واش خصني نديكلاري ديك الفواتور ب 40 مليون ولا 30 مليون. اذا لا بغيت انا تكون عندي ليماج غيال سكلا وفيدال، خصني نقول راه تسوى 30 مليون. وباش تسوى 30 مليون اللي هي لا فالور غيال ديالها، خصني نقول بان هاد الفواتور راه شريتها ب 40 مليون ولكن راه تنقصات منها 10 المليون. اذا 40 مليون ناقص 10 المليون، اذا هاد لا فواتور تتساوي دابا شحال؟ 30 مليون، ونديكلاريها ب 30 مليون، صافي. اذا هذا هو الدور الاول ديال لي زامورتيسمون، صافي، اللي هي دور اللي هو كونطابل، اون فونكسيون كونطابل، سي corriger l'évaluation d'éléments d'actifs et donc de respecter les principes de sincérité et des comptes de l'image fidèle, c'est clair, de l'entreprise. Alors هذا هو أول دور، أننا نحترموا les principes ديال de sincérité et de l'image fidèle، c'est clair، وهذا دور اللي هو comptable. Alors ندوزو للدور الثاني، une fonction financière. Alors une fonction financière à travers quoi أننا تنديجاجيو des ressources nécessaires au renouvellement des immobilisations par l'enregistrement d'une charge non décaissée. Bien, alors هنا رجع ليكزومبل اللي هضرت عليه بالنسبه لنا لا فواتور. ناخذوا مثلا بالتقدير بان ديك لا فواتور كل عام تتفقد مثلا 5 ديال المليون من لا فالور ديالها، يعني عام على عام تتمشي منها 5 ديال المليون، يعني كل عام تتنقص ب 5 ديال المليون لا فالور ديالها. الو هنا مثلا العام الاول شريناها ب 40 مليون، اذا العام الاول تتسوى لنا 40 مليون. غندوزو للعام الثاني، من غنوصلوا للعام الثاني غنلقاو بان ديجا داز عام، يعني فقدت من لا فالور ديالها 5 ديال المليون، صافي. اذا بالنسبه لي انايا في العام الثاني شحال غتولي تسوى؟ غتولي تسوى غير 35 مليون، لان مشات لها 5 ديال المليون. عاوتاني العام الثالث غتمشي لها عاوتاني 5 ديال المليون، شحال غتولي تتسوى؟ غتسوى غير 30 مليون. عاوتاني العام اللي موراه شنو غتولي تسوى؟ غير 25 مليون، يعني كل عام غتبقى تفقد 5 ديال المليون 5 ديال المليون. الو هنا بالنسبه لينا في لا كونطابيليتي شنو تنديروا؟ هاد 5 ديال المليون تنسجلوها كوم اون شارج اللي هي لامورتيسمون. الو بالنسبه لينا حنا لامورتيسمون ديك 5 ديال المليون، لان باغ ديفينيسيون قلنا شنو هو لامورتيسمون؟ قلنا هي ديك لا فالور اللي تتفقدها لي موبيليزاسيون. اذا الا كانت هاد الفواتور كل عام تتفقد 5 ديال المليون، اذا بالنسبه ليا لامورتيسمون ديالها هو 5 ديال المليون، هذا لامورتيسمون انويل ديال كل عام، سي بيان. الوغ بالنسبه لينا داك 5 مليون حنا في لا كونطابيليتي شنو كي تنحسبوها كوم اون شارج، يعني كل عام شنو تدير لونتربريز تبقى تسجل واحد لا شارج ديال 5 المليون، ولكن هاد لا شارج واش لونتربريز تتخلصها لشي حد، للدوله ولا اي واحد؟ لا، ما تتخلصها لتا حاجه. سافو دير بان القانون عطانا لو دروا على اساس اننا نسجلوا لامورتيسمون ديالنا، سافو دير داك لا فالور اللي تيفقدوها لي زيموبيليزاسيون ديالها كوم دي شارج، ولكن ريالمون راه حنا ما تنخلصوهمش، ساكلار. اذا حنا لما تنخلصوهمش ديك 5 المليون فين تتبقى عندنا، ساكلار. يعني كل عام بحال تبقى نوفروا 5 المليون تنسجلوها شارج، ولكن بالنسبه لنا حنا راه ما تنخلصوهاش. اذا كل عام تنبقى نجمعوا ديك 5 المليون، جمع 5 المليون 5 المليون 5 المليون 5 المليون، اذا عام على عام تلقى راسك بيان سور تجمع واحد 5 المليون، حتى غتوصل لواحد الوقيته غتلقى راسك بانك شنو درتي؟ عوضتي لا فالور ديال ديك لي موبيليزاسيون. مثلا حنا نديرو كالكول سامبل باش نفهموا. الوغ قلنا حنايا شرينا لي موبيليزاسيون ب 40 مليون،
يعني الفواتور ب 40 مليون اللي هي 400 الف درهم سكلار مقسومه على 50 الف درهم، لان كل عام بحال تنوفر 50 الف درهم. اذا شحال خصني من عام؟ خصني 8 سنين. اذا هنا بالنسبه ليا كل عام شنو تندير؟ تنوفر واحد 5 المليون. اذا لا شديت 50 الف درهم 50 الف درهم ضربتها في 8 شحال تعطيني؟ تعطيني 400 الف درهم اللي هي 40 مليون. اذا في المده ديال 8 سنين غنلقى راسي جمعت 40 مليون. شنو غندير بديك 40 مليون؟ ممكن انني نشري عاوتاني اون فواتور وحده اخرى، هذه اللي قديمه صافي نبيعها ونعاود نشري فواتور وحده اخرى. سا كلار؟ غراس ا كوا؟ غراس لديك لا شارج اللي هي لامورتيسمون اللي تنسجلها كوم اون شارج مي نون ديكيسي. سا سي تري امبورطون، اون شارج نون ديكيسي. سا فو دير في لا كونطابيليتي ديالي تنسجلها كوم اون شارج، ولكن غيالمون راه ما تنخلصهاش. يعني ديك خمسه مثلا ليكزومبل اللي عطيتكم ديك 5 المليون تتبقى عندي. سي بيان. الوغ بور سا قلنا بان لي زامورتيسمون تيلعبوا واحد الدور اللي هو فينونسيي. سا فو دير كوا؟ سا فو دير ديغاجي لي ريسورس نيسيسير، باننا تنوفروا الفلوس علاش؟ بور لو رونوفلومون، باش تنجددوا بور لو رونوفلومون تنجددوا لي زيموبيليزاسيون ديالنا. سي بيان. Alors, والدور الثالث شنو هو؟ un rôle économique ou là une fonction économique. Ça veut dire quoi? C'est de répartir le coût d'un investissement. يعني تنقسموا يعني التكلفه ديال واحد الانفستيسمون سور بليزيور اكزارسيس. بحال ليكزومبل اللي عطيتكم دابا، مثلا ديك الفواتور اللي ساويه 40 مليون في بلاصه ما انا غنخلصها في اكزارسيس واحد في عام واحد، تنقسمها على بزاف ديال الاعوام. كل عام تنبقى نوفر 5 المليون 5 المليون حتى توصل مي تدوز المده ديال 8 سنين تلقى راسي بانني عوضت لا فالور ديال ديك لي موبيليزاسيون، ولا بامكاني انني نشري ايموبيليزاسيون جديده. وهذا بيان سور سي ان افونتاج اللي عطاه لنا الدوله وقانوني. سا كلار؟ بيان. الوغ هادو هما ثلاثه الادوار اللي تيلعبوهم اللي تيلعبوهم لي زامورتيسمون، اللي هما اون فونكسيون كونطابل، اون فونكسيون فينونسيير et une fonction économique. C'est bien. Alors, à la fin de l'exercice, les travaux d'inventaire relatifs aux amortissements consistent à évaluer la perte de valeur subie par chaque élément d'actif et le passer en comptabilité. Bien. Alors là, les amortissements, ce sont des écritures d'inventaire. C'est-à-dire quoi des écritures d'inventaire? Les écritures اللي تنديرهم في الاخر ديال العام. C'est-à-dire تنديرهم في le 31/12. يعني le 31 من le 31/12 le 31/12 ديال كل اكزارسيس ولا كل عام. سا كلار؟ الوغ شنو تنديروا؟ تنسجلوا لي زامورتيسمون ديالنا. يعني تنشدوا كل اليمون من لاكتيف ايموبيليزي ديالي، يعني كل ايموبيليزاسيون من لي زيموبيليزاسيون اللي عندي لي موا بيان سور امورتيسابل. Ça veut dire quoi amortissable؟ يعني اللي تيفقدوا اون بارتي من لا فالور ديالهم، وديك لا فالور اللي تيفقدوها تتمشي في خطره، ما يمكنش انها تسترجع، راه قلنا ايريفيرسيبل. سكلار؟ اذا لا كان شي اليمون من لي زيليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي ديالك تيطبق عليه هذا الشيء، يعني تيفقد اون بارتي من لا فالور ديالو اللي ما تترجعش، الوغ تنقول بان امورتيسابل. ولا كان امورتيسابل شنو خصني ندير؟ خصني نحسب ليه في لو 31/12 اللي هي تناخذوا حنا كوم دات دانفونتير اللي تنديروا فيها لانفونتير. شنو هو لانفونتير؟ لانفونتير هو الجرد، يعني تنجبد كاع لي زيليمون اللي انايا بيان سور تنتوفر عليهم في الشركه ديالي، يعني اللي تنملكهم. ساكلار؟ و لا كان تيفقد اون بارتي من لا فالور ديالو شنو تندير؟ تنسجل لامورتيسمون اللي هي ديك لا بارتي اللي تيفقدها على كل اليمون من لي زيليمون. صافي هنا خصك دير طابلو بلي زيليمون اللي عندك، وكل واحد من لي زيليمون تتسجل ليه شحال فقد من لا فالور ديالو. سي كلار؟ بيان. الوغ à la fin de l'exercice les travaux d'inventaire يعني لي travaux اللي تيكونوا في لا فان ديال l'exercice ديال لي زامورتيسمون شنو تيخليك انك تكونستاتي لا بيرت، يعني ديك لا فالور اللي فقداتها كل وحده من لي زيموبيليزاسيون ديالك. سا كلار؟ وتسجلها.